السلام عليكم يا اغلى واحلى متتبعات، كديرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانين؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وانتم كتشوفوا la vidéo ديالي اليوم. اختي فيديو جديد في القناه، فيديو تحفيزي كيف ما العاده. جيتكم البنات اليوم بواحد الروتين ديال الثلاجة ان شاء الله باذن الله. ما كنتش في الدار واحد ال5 ايام. ايوا اختي ملي رجعت لقيت البنات دايرات حاله في الثلاجه، غير كيهزوا وكيرجعوا، راكم عارفين ما يمكنش ما كينظموا ما والو. المهم حبوباتي راه صورت معكم داك الشيء على الحقيقة ديالته كيفاش كانت الثلاجه. هنا خويتها كلها، غندير السائل ديال الغسيل الماعن وكنزيد الخل البنات. انا هذا هو باش كنغسل الثلاجة ديالي دائما دائما البنات. كنقول لكم في دائما البنات، عفوا، كنقول لكم في الفيديوهات ديالي الثلاجة ما ديروش ليها جافيل باش تبقى معاكم مزيانه وما كيخسرش ليها ديك البيوضه ديالها، ما كتصفارش. الا درتو ليها جافيل راه داك الابيض ديالها كله كيصفر وكتخسر لكم الثلاجه. المهم هذه كنصيحه وصافي. غسلوها غير بالخل، ما كتبقى لا ريحه لا حتى شي حاجة ديال الخضرة لا والو. صافي هنا كنغسل فيها مزيان. جبت هذيك الشويته ديال السنان اللي مخصاها غير في الثلاجة والغسيل هكا. كنغسل ديك القنيتات اللي بانت لي مسخه كنمسحها. وشوفوا البنات الثلاجة كيفاش باقا عندي، راه باقا جديده. اللي كانت هرس ليا هو هذيك التحتانيه البنات اللي دايرة فيها انا ال papier. المهم ديتها لعند المعلم وما صايباش ليا، ما جاتش زوينة. صافي وانا نشد هذاك ال papier وانا في الابيض نيت، وانا طاحت عليا ديك الفكرة وانا نديرو لهاديك الزاجه هكاك، والصراحة جا زوين، جا المنظر ديالها زوين، ما بقاش عندي داك العيب اللي كان فيها. المهم حبوباتي كافكار وصافي. هنايا غسلت كلشي اللي غسلت غسلت واللي قاديت قاديت. رجعت هادشي الزيتون راكم شفتو كان غير في الميكات كيجيبو هكا كياكلو كيخليوه، درتو في البواطه ديالتو. تماك دايرة الزبدة هذيك الشريحة. ايوا هنا يا اختي هانتوما شوفوا الطامة الكبرى. هنا البنات عجنت شوية ديال المسمن بكري، اول ما نضت غير فطرت وانا نعجنو، بغيت ندير شوية ديال الرفيسه. هنا راجلي مقدي ليا الخضره، راكم عارفين النهار ديال السبت دائما كنتقدى انا. ايوا صافي حبوباتي هنايا بديت كنمسح في هاد les boîtes هادو، ما عنديش مسخين اللي غنغسل ولا هذا، غير كندوز عليهم هكا مسيحه خفيفة وكندير فيهم الخضره. يعني الخضرة كما كنقول لكم دائما ما كنغسلهاش، ملي كنبغي شي حاجة كنجبدها هكا ونغسلها. صافي كندير تما درت الخيار وغندير الفلفله، غنرجع الخضرة كل حاجة غادا نرجعها لبلاصتها. وهانتوما معايا حبوباتي. هنا عندي الزيتون الكحل غادا نديروه في هاد البواطه هادي. هاد الزيتون راه مشرمل، فيه اليازير فيه الزعتر، انا غادا نزيد عليه غير زيت العود صافي باش يبقى ليا مزيان، وغنديرو في الثلاجة ملي كنحتاجو راه كنجبدو صافي. وخليكم معايا ان شاء الله باذن الله باش نوريكم الشكل النهائي ديال الثلاجة. كل حاجة نظمتها في بلاصتها، كل حاجة قاديتها، رجعت لي ترجع، حيدت لي تحيد. راه غسلت حتى دوك البانيوات التحتانيين غير ما شاركتهمش معاكم، حتى هما غسلتهم ونظمتهم. هنا كيف ما شفتوا صافي كل حاجة شدات بلاصتها. درت هنايا الزيتون كيف ما شفتوا، الشريحة، الفروماج. المهم راكم عارفين ملي كيكونوا غير البنات بوحدهم ما كيعرفوش، غير كيجيبوا كيخشوا. انا ما كتعجبنيش الصراحة الثلاجة، كنبغيها تكون منظمة. ملي كنحلها هكا كنلقاها منظمة، والله العظيم واحد الراحة النفسية. المهم خليكم معايا ان شاء الله، غنشارك معكم اختي الرفيسه اللي كتجي زوينة وسهلة وفرمشه عين كتوجد. هنا غنشارك معكم هاد الجدرولي هادي اللي كنت خديت من الامارات، كندير بها الماساج لوجهي. فن البنات هاد الجدرولي هادي خطيرة للماساج، كنخليها في الثلاجة دائما هكا، كنجبدها باردة وكنديرها. ايوا يا اختي من بعد ما فركسنا الثلاجة قديتها، مسحتها من برا بالماء ديال الزاج، يعني كملتها. هنا غندوزو نصايبو الرفيسه. غنعطيكم المقادير. عندي واحد جوج بصلات كبار، عندي نص معلقه ديال البزار، عندي معلقه ديال الخرقوم، نص معلقه ديال السمن مليحة، ونص معلقه ديال المساخن البنات. صافي هادشي اللي كندير فيه انايا. ما عرفتش واش قلت لكم سكينجبير ولا الملح. المهم هنا غنعطيكم مقادير. ها نتوما المعلقة راه صغيرة البنات ماشي كبيرة. عندي هنا معلقه كبيرة ديال الخرقوم، حيت كتكثروا شوية العطريه، حيت راك عارفين مع الرواو هذا ضروري ديروا هاد المقادير هادي وديروهم مضبوطين، راه كتجي خطيرة. ها نتوما شوفوا معلقه ديال سكينجبير، كيف ما كتعرفوا الدجاج كيبغي سكينجبير، والرفيسه حتى هي كتبغي المقادير شوية كثير. هنا درت واحد الضويمه ديال زعفران الحر، وغندير حتى زعفران الحر حتى هو غندير واحد شوية بين يديا هكا. غادا ندير البزار، غندير غير نص معلقه البزار، ما تكثروش فيه، غير نص معلقه. غندير شوية ديال المساخن، نص معلقه حتى هما المساخن البنات. هادو خديتهم من عند واحد الولد فنين، ما نعاودش لكم تتجي الرفيسه واعرة. درت هنا السمنة الحار، درت غير شوية حيت راكم عارفين عندي السمنة انا حار بزاف. صافي وغندير الملحة، وغادا ندير سميتو زعفران الحر. زعفران الحر غندير غير بين يديا هكا، ونزيد زيت العود، ضروري زيت العود البنات في الرفيسه كيجيبها زوينة. وغنزيد هذيك البصله. صافي هادشي اللي غندير. هادو هما المقادير ساهلين ماهلين، ما تطلبش منكم شي حاجة اللي كثيرة ولا هذا، وراه كتجي غزاله هاد الرفيسه. انا درتها عادية البنات، ديال بنات الشعب، ما كاين لا بريستيج لا بيض لا يديك لا يخليك. صافي تشهيناها ونط هاد الدجاج البنات. المهم راه بلدي، عندي نص فروج بلدي، ودرت حتى 3 الفصوص ديال الثومه البنات، ما قلتهاش لكم، 3 الفريعات ديال الثومه اللي درت. صافي وهنا غنقليه مزيان وغنزيد فيه الماء وغادا نخليه يطيب. كيف ما كتعرفوا الدجاج البلدي كيبغي شوية ديال الطياب. عاد غنزيد فيه الثومه، وغنزيد فيه العدس، الحلبة، المهم كلشي داكشي. هنا كنوريكم العجينة، قلت لكم راه طلقات. صافي هنا البنات ما عنديش انا الكركوبه ديال الثومه، عندي غير الثومه هكا. صافي زدت غير فصيصات هكا كبار، درت شوية الحلبة، العدس، كلشي نقيته وغسلته، وقبيطه ديال الربيع. المهم هنا راه طاب ليا الدجاج، راكم الشوق كلشي البنات وريتو ليكم باش هكا اللي بغات تصايب الرفيسه وما كتزعمش عليها وهذا تنوض تقادها. المهم البنات هنا صافي غادا نعقب نسد عليه ونخليه يطيب على خاطرو، وغنشارك معكم العجينة. شوفوا البنات العجينة كيفاش ولات، حيت عجنتها الصباح بكري كيف ما قلت لكم، غير فطرت عجنتها وخليتها في البلاستيك غير بالزربه، ماشي زعما دلكتها مزيان ولا هذا، لا يعني غير بالزربه رونتها هكا في العجانه ودرتها في البلاستيك، دهنتها بالزيت وخليتها تبارك الله راها مطلوقه، ما نعاودش لكم. صافي هنا دزت غنديرها هكذا بولات، ودرت المقله ديالتي كتسخن. صافي وغادي نبدا نخبز فيه ان شاء الله باذن الله. غطيوها هكا بالبلاستيكه باش تطلق ليكم، وشوفوا البنات ملي غنبدا نقرص فيها راها طيعه، يعني العجينة زوينة. وما قلتش لكم البنات شنو كندير انا في العجينة ديال المسمن. كنكثر البنات الفورص، ودرت شوية ديال القمح، غير شوية ديال الفينو. هادشي اللي كندير، ما كنديرش غير الفورص بوحدو، ضروري كنزيد شوية ديال القمح. ايوا هانتوما معايا البنات هنا في الطريقة اللي كندير المسمن دائما هي هذه. كنبقى ندير وحده فوق وحده، كندير الاولى وكنقلبها وما كنبقاش ندهن بالزيت البنات، صافي غير التقريصه هي اللي كنقرص بالزيت، الدهين لا. وهنا هانتوما شوفوا كيفاش كيجي غزال ورائع ومورق البنات، والله العظيم كيجي واعر. سميتو الحاجة اللي زوينة، عفوا البنات، الحاجة اللي زوينة بالزربه كتسالي المسمن ديالك احسن من داك المربع كتبقاي تربيه. وهذا هذه كتجيني انا اسهل طريقه في المسمن. صافي هنا دزت اختي، ها نتوما شوفوا رانا قطعت هذاك المسمن كامل وشاطوا لي واحد 6 المسمنات غادا نخبزهم. درت لهم الزبيده من الوسط وغادا نخبزهم اختي باش نديروا ال goûter. ايوا يا اختي الحداقه منها غدا ومنها goûter. هانتوما شوفوا تبارك الله كيفاش كيجي، راه كيجي زوين. كي المسمن هذا اللي درت عادي، كي الاخر اللي درت الرفيسه. المهم حبوباتي هنا هانتوما شوفوا المسمنات ما حمرتهمش بزاف باش ملي نعاود نسخنهم غنطيبهم، نعاود نطيبهم مزيان. هنا المسمن ديال الرفيسه شوفوا كيفاش كيجي زوين، تيجي رطب، كيجي عم زيناتو اختي. ودرت واحد البريريد ديال اتاي، دابا الماء كيطيب غنعمرو. كيف ما كتعرفوا كنقولوا الرفيسه كنقولوا اتاي. ايوا صافي حبوباتي، غندوز نسقي معكم الرفيسه ديالي ان شاء الله. ها انتم يا اختي شوفوا هنايا كندير البنات الطبقة الاولى وكنسقيها، وعاده كندير الطبقة الثانية باش تجيني داك المسمن يجيني كله مسقي. صافي البنات ها نتوما شوفوا هنا غنسقي، غنحط داك الدجاج ديالي، التويمه، اتاي اختي مشحر بالشيبه ما نعاودش ليكم. والبرد راكم عارفين البنات هاد الايام كاينه الشتا والبرد، الحمد لله يا ربي تدومها علينا نعمه والله يسقينا يا ربي من عنده. ايوا ها نتوما يا اختي واحد الكويس ديال الشيبة مشحر ما نعاودش ليكم. وهنا حبوباتي غادا نسالي la vidéo، نتمنى يكون عجبكم الفيديو، وما تنساوش ليا البنات واحد ال partage الفيديو و j'aime اختي، j'aime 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 البنات، هذاك j'aime هي اللي كتخلي الفيديو باش يتشاف ويطلع شوية. وشكرا، الى اللقاء.